تولوا ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون وأولئك هم المتقون.
تتقون يا أيها الذين يا أيها الذين يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا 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 كتب كتب عليكم عليكم كتب كتب عليكم عليكم القصاص القصاص قصاص قصاص كتب كتب عليكم عليكم القصاص القصاص في القتلى في القتلى في القتلى في القتلى الحر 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 بالحر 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 والعبد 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 الحر الحر بالحر بالحر والعبد والعبد بالعبد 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 والأنثى وأنثى والأنثى والأنثى بالأنثى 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 فمن عفي له فمن عفي له فمن عفي له فمن عفي له من أخيه من أخيه من أخيه من أخيه شيء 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 فمن عفي له فمن عفي له من أخيه من أخيه شيء شيء فاتباع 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 بالمعروف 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 وأداء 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 إليه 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 بالإحسان بالإحسان وأداء إليه وأداء إليه بالإحسان بالإحسان ذلك ذلك تخفيف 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 من ربكم من ربكم من ربكم من ربكم ورحمة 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 فمن اعتدى فمن اعتدى فمن اعتدى فمن اعتدى بعد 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 ذلك ذلك فله فله عذاب عذاب أليم أليم بعد ذلك فله عذاب أليم أليم